الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. خوتي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والله راهو يدور واحد الفيديو تاع خونا حكيم La Source، دار فيديو وعلق على ال chant تاع تيبرلي الغني عن التعريف، ورد عليه واحد واسمه رشيد. انا حكيم نعرفه، يعني هو ما ممكن هو ما يعرفنيش، ممكن يكون شايفني، بصح انا نعرفه، نشفالو كي كان يدور في باجراح ويدور في الحراش، كان يمشي معاه poste صغير، والحق تاع ربي كان يبيع ال chant ما شاء الله يعني. وبزاف اللي ينتقدوا، يقول لك كيفاش هذا يبيع ال chant، يسمع ال chant للناس بالدراهم. يا خوتي، سبحان الله، السيد راه يسترزق، ربي يعاونو، ادعوا له بالبركة وربي يعاونو. المهم انا جيت برك نحكي الحكاية تاع هذا المقنين تاع تيبرلي. واحد يقول لك في التسعينات وخرج ال chant في التسعينات، واحد في 99. يعني انا كنت حاضرها، يعني كنت حاضر، يعني اول اللي خرج ال chant هذايا وفي كاسيطة وكان يبيع فيه هو عمي احمد الله يرحمه، وانا كنت حاضر، كنت انا وعمي احمد، وكان معانا مول المقنين هذا تيبرلي واسمه حكيم، الله يذكره على خير، ما هو مازال حي على كل حال، ربي يطول في عمره. المقنين وهو مش هو يعني صاحبه الاصلي، يعني هو حتى وحكى لنا هذا المقنين تيبرلي هرب المولاه، هرب المولاه، ومقنين غول. يعني كي كان يحكي حكيم، يعني قال لك انا jamais كسبت مقنين كيما هذا. هرب المولاه الاصلي وحكموا حكيم هذا اللي هو مول المقنين، حكموا. وبعد مول المقنين الاصلي سمع باللي حكيم حكم المقنين تاعو، راح باش يجيبو. المهم حكيم الله يذكره على خير، واش قالوا؟ قالوا نقتلو ما تديهش بهذا اللفظ هكذا. على كل حال عندها بزاف، تسعينات، ممكن نقول لك 95، 96، 97. المهم في ماهيش في بداية التسعينات، ممكن في الوسط ولا في أواخر التسعينات، المهم ما شفيتش، هي كنا في واد كنيس على كل حال. باش من بعد كيفاش ترونجاو بيناتهم والله أعلم، بحولو يعني بحولو داه عليه وسجلو مقنين الله يبارك غول. نقدر نقول لك ديوان في ال chant، يعني فيه des notes، بالك عمرك ما تسمعها في المقنين هذا، مقنين تيبرلي. وبعد الناس بداو يخلطوا فيه، كان يجوزوا كيما يقول، في ال software، عدلوه يعني خسروه. انا سمعت يعني عمي احمد هو اللي كان عنده الله اعلم الشريط الاصلي وسجل عليه. هذه حكاية تيبرلي. وخاوتنا الله يستركم، خلونا ما نعرف، والاخر يقول لك ما تعرفش، وادي واحد ما زاد معلم، وكما يقول كاع كسبنا مقانن بصح عمرنا ما زخ ما يسخلونا من الزوخ والفوخ. يا بدي ربي المقنين، يا خويا المقنين ذوق، كاين اللي يسترزق من الطير هذا، وكاين انا واحد ما هواية الحمد لله، كيما يقول ملي كنت في عمري 12 سنة وانا نربي المقنين. دوك خلونا من الفتنة وانت ما تعرفش والاخر ووري لي في تيبرلي، والسيد اجتهد قال كلام، يا خويا عجبك ما عجبكش خلاص، علاه دير زعما دير فيديو كدا شغل كل واحد يبين روحو. خلونا هذا مقنين، كيما يقول، chant عالي يا خويا، حتى انت بالك انت تسميه يجي واحد اخر يقول لك راك غلط وراي رايحة.